اهلا بكم مره ثانيه اعزائي طلبه الثانويه العامه في كايرو دار، وبنستمر مع بعضينا النهارده في شرح منهج الماثماتيك، وبنكمل مع الالجبرا. كنا وقفنا المره اللي فاتت على الفيرست lesson which was talking about the permutation, and we denoted the difference between the permutation and the combination, and today we are going to describe and take our lesson combination in more details. Let's refresh our mind together. What about the combination? احنا كنا اتفقنا الفرق بين ال A وال P as an ordered pair وال A وال P as a set، وقلنا ان ال A وال P ordered pair we used it to denote the permutation, and as an ordered set we will use this set to denote the combination. Then the combination is denoted by the symbol C. We say that NCR, this is the combination, NCR. The N also is the head, R is the tail, NCR, this is the form of the combination. We know that in the R must be smaller than or equals N. Both of them must be integer, not equal to 0. This is the combination. ايه الفرق بين الكومبينيشن والبرميوتيشن؟ ان انا البرميوتيشن ممكن يكون عندي ريبيتيشن، يعني ال A وال B وبعد كده ال B وال A. We said that both of them are two cases. We take them together in the solution. انا هاخد الحالتين، لكن في السيت ما عنديش ريبيتيشن. ال A وال B هي ال B وال A. طيب تعالى نشوف هنمشي ازاي. لما بقول 5C4 بيتفك ازاي؟ بقول permutation 5 over فاكتوريال 5 على فاكتوريال 4 في فاكتوريال الديفرنس. يبقى لما باجي افك الكومبينيشن 5C4 equals فاكتوريال الهيد على فاكتوريال التيل في فاكتوريال الديفرنس. طيب معنى كده ان انا لو حبيت اقول ان سي ار هكتبها ازاي بالظبط كده؟ فاكتوريال ان اوفر فاكتوريال ار في فاكتوريال الديفرنس. again ان سي ار how could we write it? what's the law? فاكتوريال الهيد على فاكتوريال التيل في فاكتوريال الديفرنس. طيب تعالوا كده مع بعضينا نكتبها تاني. ان سي ار equals فاكتوريال الهيد فاكتوريال التيل فاكتوريال الديفرنس. طب معلش تعالوا نفتكر مع بعضينا كده البرميوتيشن. ان بي ار كان ايكوالز ايه بالظبط؟ كان ايكوالز فاكتوريال الان اوفر فاكتوريال الديفرنس. الله، طب مش هو ده؟ اكيد. يبقى معنى كده ان انا عندي السي اقدر اكتبها دلوقتي في تو فورمز. يا اما اقدر اقول ان الان سي ار ايكوالز فاكتوريال الان على فاكتوريال الار فاكتوريال الديفرنس، او اقدر اقول ان الان سي ار عباره عن هي برميوتيشن على فاكتوريال التيل. يبقى انا عندي تو كيسز دلوقتي. الان سي ار ايكوالز فاكتوريال الان على فاكتوريال الار
فاكتوريال n minus r this is the difference، or ان انا هستخدم البرميوتيشن مع الكومبينيشن تبقى ال NCR equal NPR على فاكتوريال الR. طيب تعالوا نشوف اكزامبل يوضح لنا الكلام ده. In how many ways can we select a committee each of which is formed from 5 persons taken from 13 persons. Our problem is in how many ways, different ways, can we select a committee each of which is formed from 5 persons taken from 13 persons. طبعا انا هنا different committee يعني ما ينفعش اخد نفس الخمس اشخاص متكررين. طيب في البرميتيشن كنت ممكن اخد نفس الخمس اشخاص بس كل ما بغير اماكنهم كل ما بيبقى تحسب لي مره، لكن هنا ما تفرقش معايا. يعني في البرميتيشن لازم احدد العدد واحدد المكان او البليسنج بتاعه، انما في الكومبينيشن مش مهم، المهم ان انا دول سيلكتد. عشان كده بقدر احول الكلام ده كله لحاجه معينه لفورم. انا عندي كام كله التوتال 13، فبقول له 13 persons combined on 5. This is the combination. 13 باخد منهم ايه؟ 5. طيب نفكها ازاي؟ قال لك يبقى فاكتوريال ال 13 over فاكتوريال ال 5 فاكتوريال difference which is 8. طب افرض انا نسيت الكالكوليتر، اعملها ازاي؟ قال لك دور على الكلوزست فاكتوريال. ده 13 وده 8، طلع 13 بره تبقى 13 12 11 10 9 فاكتوريال 8، وتحت انا عندي فاكتوريال 5 فاكتوريال 8. طبعا فاكتوريال 8 كروست اوت مع فاكتوريال 8. نكمل. فضل عندي دلوقتي 13 تايمز 12 تايمز 11 تايمز 10 تايمز 9 over factorial 5 which is 5 times 4 times 3 times 2 times 1. use your calculator هنا او ممكن نعمل الكانسلنج، نقدر نقول 5 times 2 مع ال 10 و 3 times 4 مع ال 12 يطلع عندنا 13 times 11 times 9 وده الحل بتاعنا. This is the solution. صعبة؟ طيب let's move to another problem. والبروبلم اللي جايه دي مهمه جدا. او عندي شويه بروبرتيز كده. ان سي ار هي ان سي ان ماينس ار. بمعنى لو انا قلت 10 سي 4 هي 10 سي 6 such that the sum of the two tails equals the head. طب كمان مرة. fifteen C3 equals 15 C what? Yes, the difference 15 minus 3 equals 12. This is a case. We have another case. N C M equals
n c n minus n equals 0 equals 1 equals 1. طيب لو انا حبيت اخد اكزامبل كده صغير وجيت قلت ان سي ار equals ان سي كي، ان سي ار equals ان سي كي. that means عندي حاجه من اتنين، يا اما مش الهيد زي الهيد يبقى التيل ايكوال التيل يبقى ار ايكوالز كي، دي اول حاجه، اور ان السم بتاع التو تيلز ايكوالز الهيد. يبقى انا لما بيكون عندي تو كومبينيشنز ايكوال، تو ايكوالز كومبينيشنز، الهيد ايكوالز الهيد، يبقى عندي حاجه من اتنين، يبقى لازم التيل ايكوال التيل، الار ايكوالز الكي، or the sum of two tails equal الهيد يبقى r plus k equals n. وتعالوا نشوف ده في problem. example 16 c r plus 5 equals 16 c 2r minus 10. Find r. طيب انا عندي combination equal combination، يبقى انا عندي two cases، يا اما التيل equal التيل، يبقى في الحاله دي بقول له ان الار بلس r plus 5 equals 2r minus 10. عندي equation هجيب الار مع بعضيها هتبقى r minus 2r equals negative 10 minus 5، تبقى عندي negative r equals negative 15، النيجاتيف crossed out مع النيجاتيف هتبقى ال r equals 15. انا وصلت الفاليو اوف r بس لازم اعمل عليها تشيك. اعمل كده substitution للار ب 15 هنا تبقى r بلس 5 تبقى 15 بلس 5 equals 20. معنى كده ان 16 سي 20 ما تنفعش، لان احنا اتفقنا ان التيل ما ينفعش يبقى greater than الهيد، يبقى ده refused. طيب في حل تاني، الحل التاني او الكيس نمبر 2 ان الار بلس 5 بلس 2r minus 10 كل ده equals الهيد اللي هي 16. r plus 2r equals 3r. Positive 5 minus 10 negative 5 equals 16. تبقى 3r equals 16 plus 5. 3r equals 21. Then r equals 7. So we get another value of r. So we have to check if this value is accepted or refused. How could we do this? Make a substitution of instead of r in both of tail. Then 7 plus 5 is 12, accepted here. 2 times 7 is 14, minus 10 is 4, 16 C4 accepted also. Then the value of r equals 7, and this is the value of r. So نخلي بالنا in the exam, if we have a problem like that, if he asked us to find the value of r, don't use one method, because if we have more than one method we have to use it all of them, because the marks is divided between them. يعني لو حضرتك عملت البارت ده بس وما عملتش ده هيطلع لك الار هنا refused، يعني مفيش value للار. طيب لو عملت الار هنا بس هتطلع الار ب 7. طب ما هتقول لي يا مستر ما هي دي ريفيوزد وهي طلعت ب 7 وخلاص. لا، لازم اعمل دي وبعد ما اجيب الفاليو اعمل تشيك. ما هو ممكن الفاليو بتاعت الار تطلع اكسبتد، يبقى انا ماليش دعوه بقى هي تطلع في الاخر ريفيوزد ولا اكسبتد، انا كده كده بعمل تشيك افتر ذا سوليوشن. يبقى انا تاني بقول لو انا عندي بروبلم ليها اكتر من حل، ليها طريقتين، لازم استخدم الطريقتين. اتفقنا على كده؟ اوكي. طيب
تعالوا نشوف مع بعضينا ريليشن مهمة جدا جدا جدا. The relation between NCR and NCR minus 1. The relation between NCR and NCR minus 1 دول احنا بنقول عليهم two following terms. او ايه الفرق بين ال NCR وال NCR minus 1؟ بالظبط ان التيل هنا less than this tail by كام؟ by 1. الريليشن بتقول ايه؟ if we have a ratio NCR over NCR minus 1 equals ونحفظه كويس N minus R plus 1 over R over ايه؟ R. طيب ده جه منين؟ ده جه منين؟ تعالوا نثبته. NCR over NCR minus 1 لازم يطلع N minus R plus 1 over R. البروف بتاعه سهل جدا. هو ممكن يجي لي بروف احنا هنستخدمها كمسألة. ازاي؟ انت عندك NCR over دي اللي هي divided NCR minus 1. طب ده هنفكه ازاي؟ بالظبط فاكتوريال اللي فوق على فاكتوريال التيل فاكتوريال الديفرنس divided فاكتوريال الهيد على فاكتوريال التيل فاكتوريال الديفرنس n minus r minus 1 يعني بلس 1. طيب يبقى فاكتوريال الان على فاكتوريال الار فاكتوريال n minus r multiply فاكتوريال r minus 1 فاكتوريال n minus r plus 1 over factorial n. So we have to make a cancelling factorial n with factorial n. الr دي وعندي n minus r و n minus r plus 1 اطلع الr دي بره هيبقى عندي n minus سوري هيبقى r minus 1 اشيل الار ماينس 1 مع الار ماينس 1 يتفضل عند حضرتك فوق ان ماينس ار بلس 1 ده فاكتوريال وتحت ار وفاكتوريال ان ماينس ار. طب انا عايز اخلص من الفاكتوريال دول خلاص اوكي طلع الان ماينس ار بلس 1 بره هيتفضل n ماينس r وتحت r فاكتوريال n ماينس r. So we have to cross n ماينس r مع n ماينس r. ايه اللي فضل عندنا يا اولاد؟ هيتفضل n ماينس r بلس 1 over r. طبعا ادي الفورم اللي احنا بنستخدمها. طبعا في الامتحان ممكن يطلب مني اثبتها وممكن استخدمها مباشرة، اللي هي لو حبينا اثبتها في الامتحان بيجيبها لي بروف ذات اند يوز، لكن لو ما جابش بروف ذات اند يوز ممكن استخدم البروبرتس بتاعتنا. اتمنى بالفورم الجديده دي اللي احنا هنستخدمها ان شاء الله في الحل نكون قدرنا نلم شويه من الكومبانيشن. ان شاء الله هنكمل الاكزامبلز مع بعضينا. نترككم في رعايه الله.